علي الخوار احد الشعراء يقول حرام اموت في فراشي وانا جندي. هذه القصيده اللي كانت مثل مهمله من قبل الخوار، كان كاتبينها ومخلدها، فما ادري شو طلعها سبحان الله من كم سنه. يقول لك ما ادري شو طلعها لك سبحان الله، يعني يحيي العظام وهي رميم. فكانت طلعت من القصائد بالعكس الحماسيه اللي فيها حماس، واللي يعني سبحان الله حتى الواحد يوم يسمعها شعر يملي يوقف. الحمد لله رب العالمين. ودائما ابناء الامارات من خلال تغنيهم لوطنهم يعني يتميزون يتفردون الحمد لله رب العالمين. احد المميزين والمتفردين ايضا في الكلمه الجميله وفي الكلمه الوطنيه وفي التغني والوطن ورموز الوطن شاعرنا علي الخوار. ابو احمد يا اهلا وسهلا فيك ونورت ايمان وجودك فضل مثل عز وفيها. مساكم الله بالخير. بداية ارحب باسم الشيخ نجم عمار العنية، وارحب ايضا اخواني الشعراء موجودين، شعراء بيت بن طروق، اخوان الشعراء والحضور، وايضا تشرفت بوجودي بين اهلي طبعا، بين كوكبه من اساتذتي يعني في الشعر اللي نحن تعلمنا منهم الشعر من يوم نحن صغار ودرسنا على ايديهم. ف تشرفت بوجودي وياهم اليوم في جمعيه الجمس الاسود مثل ما قلت. طبعا ان شاء الله يقدرنا ونكون على حسن ظنكم ونقدم لكم اللي نقدر عليه. قصيدة طبعا على الامارات اقول لا تسالوني واسالوا قلبي الذي فيها يذوب، ولا اسالوا كل القلوب اللي تذوب بحبها. هذه إمارات الغلا في قلبي وكل القلوب أحبها وأفخر بأني واحد من شعبها. لا تسألوني واسألوا قلبي الذي فيها يذوب، ولا اسألوا كل القلوب اللي تذوب بحبها. هذه إمارات الغلا في قلبي وكل القلوب أحبها وأفخر بأني واحد من شعبها. كلمة اتجهت بها الشمال اشتاق قلبي للجنوب، وإذا اتجهت لشرقها يشتاق قلبي غربها، واشتاق أنا للشمس فيها كل ما تنوي غروب. وجدت بالساعة عسن الصبح يجمعني بها، أحب صحراها وخضرتها وماها والهبوب وسهولها وجبالها وزرقة سماها وسحبها، وأحب فيها كل حبة رمل وأعشق طوب يعني من الآخر. أنا كل شيء بي معجب بها، أنا الإماراتي، أنا من تفتخر فيه الشعوب، من دار تحضن بالغلا كل القلوب بقلبها. لا تسألوني جاوب القلب الذي فيها يذوب. أحبها وأحبها وأحبها وأحبها. نبتدئ الآن الشاعر علي الخوار أبو أحمد أيضا قصيدة عن الاتحاد، وبعدين الجماعة نقرأ يتفقون الصبح. شيء جايين مع الغزل يحيي المناسبة الوطني. غزل بحب الوطن كم مرة ونقول لهم لا رأي. تفضل أبو أحمد. نحن براشد صار لنا شهرين، من شهرين نحن نحضر العيد الوطني ونسجل ونكتب. هذه ابيات من بعض الاشياء اللي ان شاء الله بتطلع في العيد الوطني هذا. اقول نسكن وطننا والوطن يسكننا، واحنا من تراب وترابه منا، نتغنى باسمه والوطن يستاهل بمحبته وبطيبته نتغنى. نسكن وطننا والوطن يسكننا، واحنا من تراب وترابه منا، نتغنى باسمه والوطن يستاهل بمحبته وبطيبته نتغنى. نتنفسه عشق وغلا ونعيشه، وبعشقنا يتنفس ويتهنى. كل ما تمنينا بوطننا نلنا، واحنا لوطننا مثل ما يتمنى. احنا وطن واحد وشعب واحد، والوقت يتغير وحنا عنا قلوب اهل الوفاء تتكلم، حتى الوفاء نفسه تتكلم عنا. حنا وطن واحد وشعب واحد، والوقت يتغير وحنا عنا قلوب اهل الوفاء تتكلم، حتى الوفاء لاهله تتكلم عنا. دنا الزايد بالولاء والطاعه، واليوم للقايد خليفه دنا.
كلنا راشد شعبه اللي حبه، واليوم لمحمد مثل ما كنا نتعنى لامجاد الوطن والعزه والرفعته والهيبه، نتعنى نتبنى كل حلم انسكن في عيون اهلنا، حضن احلامنا وتبنى موطننا دوما باسمنا يتباهى، واحنا تباهينا باسم موطننا. الله لا يحرمنا وطننا الغالي، والله لا يحرم وطننا منا. امين. أنا الله يسلمك، أول شيء كل بني آدم يشوف نفسه حلو. زين، كل إنسان يفكر نفسه أجمل واحد. وأنا نفس الشيء، أحس نفسي أحلى واحد. فدورت حد يكتب في قصيدة يتغزل في جمالي، ما حد سوى، فسويت في أمري. أقول طلعت وجهي وقلت الله من قد. الحق راجل يقول حلو. يقول طلعت وجهي وقلت الله من قد، هالوجه هذا جميل. مالي حتى الحريم اللي يضحكني جايين من الدور، اصبر شوي. يقول طلعت وجهي وقلت الله من قدي، هالوجه هذا جميل ورائع وممتع، يا ليت اقدر ابوس بشفتي خدي واعرف وش اللي يخلي الناس تستمتع. خلينا نلف يسار ونقول عن المتينه. كل الشعراء يتغزلون طبعا، ويوم يكتبون في الوحده كل يتخيلون عويد البان وعويد الموز. ففي فئه حرام يعني، لازم يعني في جمال. فاقول قالوا متينه، قلت ما هي بمتينه، هذه رشيقه روح مليانه احساس، دره كبيره في حجمها وثمينه، والدره كل ما تكبر تحبها الناس، والموتر نقيسه بحجم المكينه، حتى السعر يغلى اذا زاد لقياس، لا تقارن الطراد باكبر سفينه، دام البحر راضي ولا يشتكي بس. في وحده اليخت اغلى على الطرد، الحجم اكبر. لا بس نقطة النفط اغلى. يقول يدري تأسف على الازعاج وتقول شيء براسي يدور، بسألك واخشى من الاستنتاج، تزعل ولا تكشف المستور. قلت اسألي يا عويد العاج وانا بجاوب بدون شعور. قالت لي وش برجك الوحاج وبأي شهر انولد هالنور؟ قلت لها لا تفتحين ادراج، بالذات هذا الشيء محظور، لا تسأليني عن الابراج، خليني مستانس ومسرور، ما في داعي لاي احراج. يعني لازم اقول الثور. يقول وش الشموخ اللي به الحسن مهووس، وش هالحلا اللي ما لقى له مشابه طاووس. هذه البنت يا ناس طاووس، فيها غروره والكبر والمهابه، يا للغرابه كيف ما هو بمحروس. هذا الجمال اللي يثير الغرابه، هالبنت لا تمشي على الارض وتدوس دام القلوب عيون، والناس غابه تسبي القلوب وتفتن عيون ونفوس، واللي تمر يا هنا وعذابه من دون ما تابه لها تلتفت روس، تلوي الرقاب وليتها بس تابه، تاخذ عقل كل من به الثقل ملموس، وترد للشايب صباح وشبابه، كل من لمحها صدق سلم على الكوس نظره ويفقد من بعدها صوابه. حبيتها والحب نشوه وناموس، حب الصحاري للمطر والسحابه، ما قمت اطالع بعدها قمار وشموس، كل الحلا بعيني بعدها تشابه، ليت العذارى تاخذ دروس ودروس من ذوقها من طبعها والذرابه. انيت بوصفها انا احتاج قاموس، وانيت بكتبها نسيت الكتاب. السلام عليكم.